السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وسلم تسليما كثيرا. الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله مفتي عام المملكة العربية السعودية ورئيس هيئة كبار العلماء، المتوفى عام 1420 للهجرة 2000 للميلاد. عمل في فترة من سنين حياته في محافظة من محافظات هذه البلاد كقاضي، وفي يوم من الأيام حكم على ذلك المتهم بحكم شرعي. فعندما سمع المتهم ذلك الحكم سب الشيخ بن باز وتكلم وقال للشيخ كلاما لا يليق في قاعة المحكمة. يقول العسكري أو رجل الأمن اللي موجود، يقول كنت أنتظر متى يأمرني الشيخ بن باز أخذ هذا الرجل إلى السجن. وإذا بينظر إلى الشيخ بن باز وإذا به مطرقا رأسه منزل رأسه وهو يقول استغفر الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر اللهم صل على محمد، وإذا به يذكر الله ويستغفر ويسبح وذلك الرجل يسب ويسخط لا إله إلا الله. وسبحان الله بقدر من الله بعد 4 أيام من هذه القصة توفي ذلك الرجل في السجن، نسأل الله يغفر له ويرحمه. غسل وكفن وقدمه للناس يصلون عليه. الإمام قبل لا يكبر للصلاة على ذلك الميت قال له أحد الناس خلفه، قال ترى هذا الرجل يسب الشيخ بن باز في المحكمة قبل 4 أيام. فغضب الإمام وخرج لم يصلي على ذلك الرجل، وهذا موقف خاطئ من الإمام، ولكن هذا اللي حصل. صلوا عليه الناس وقبروه، وبعد 3 أسابيع تقريبا أو شهر من هذه القصة الشيخ بن باز بلغ الخبر، وتعرفون الشيخ وانشغاله بهموم الأمة والدعوة والفتيا، فغضب غضبا شديدا جدا على ذلك الإمام، كيف ما صلى عليه هذا إنسان مسلم هكذا. ثم أمر السائقة، وتعرفون لمن لا يعرف الشيخ بن باز كان كفيفا كان أعمى، فقال للسائق خذني إلى قبر ذلك الرجل. يقول السائق فأخذته إلى قبر ذلك الرجل فصلى عليه الشيخ بن باز في المقبرة، ثم جلس يدعو له نصف ساعة. الله أكبر هذه القلوب، قلوب بيضاء، قلوب سليمة، قلوب طيبة، قلوب طاهرة، لا إله إلا الله. بل يقول الشيخ عبد العزيز السدحان كنت مع الشيخ بن باز فسألته قلت يا شيخ أطبقت الأمة كلها على حبك، الصغار والكبار النساء والرجال، ماذا تفعل ماذا تعمل قل لي بالله عليك؟ قال الله أعلم يا شيخ، اعفني يا شيخ والله أعلم. يقول فلما ألحيت عليه قال والله لا أدري، ولكني لا أبات ليلة وفي قلبي غل أو حقد أو حسد على أحد من المسلمين أو المسلمات. الله أكبر. بل يقول الشيخ عياض القرني حفظه الله، يقول كنت بجوار الشيخ بن باز في إحدى الجمع، يقول فدعاء الشيخ لم يزد على قوله اللهم أصلح قلبي وعملي اللهم أصلح قلبي وعملي اللهم أصلح قلبي وعملي، يكرر هذا الدعاء. والشيخ عبد المحسن بن باز أحد أقرباء الشيخ، وهو جلست معه في جلسة عندما زارنا في المحافظة، فجلسنا يعني نتكلم عن الشيخ بن باز رحمه الله، فقال في يوم عرفة يعتزل الناس، يعني من العصر يعتزل الناس ويدعو، وتعرفون دعاء عرفة. يقول فأكثرت منها لأستمع ماذا يدعو، يقول فإذا بأغلب دعائه وهو يقول اللهم أصلح فساد قلبي اللهم أصلح فساد قلبي. هذا كان أغلب دعاء الشيخ بن باز في يوم عرفة، لا إله إلا الله. فأحبابي في الله، يقول النبي عليه الصلاة والسلام ذاك الحديث الصحيح في جزء منه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإن فسدت فسد الجسد كله، نسأل الله العافية، ألا وهي القلب. فالله يصلح قلوبنا جميعا. بل يقول أحد الحكماء الغربيين يقول من يحمل في قلبه غلا أو حقدا أو حسدا فإنما يحمل في صدره فرنا متحركا. وصدق والله، فرنا متحركا، لا إله إلا الله. بل يقول الله عز وجل في كلام أحسن وأطهر، يقول في سورة الأعراف عن أهل الجنة، يصف أهل الجنة قال ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وفي سورة الحجر يقول سبحانه ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. فهذه صفة من صفات أهل الجنة. والله من نزع ومن نزعت من قلبها ومن نزع من قلبها الغل والحقد والحسد، والله أن يتنعم بنعيم من نعيم أهل الجنة. إي والله. بل أننا لو جلسنا ندقق في كل كلمة ونرد على من شتم والله فنقول أحسن الله عزاءنا في صحتنا وفي راحتنا وفي نومنا، والأمر هذا لا يخفى عليكم جميعا. فنسأل الله يرزقنا وإياكم القلوب السليمة، القلوب البيضاء، القلوب الطاهرة، ولن ننجو يوم القيامة ولن ينجو أحد إلا بذلك القلب السليم، كما قال عز من قائل يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.